بويسل شويه، ولكني واخا هكاك راه مازال صغير، ما عارفش اش غنديروا ليه، نشدوا ليه بخاطرو، راه مازال دريري. سامع 14، تبارك الله، من الاربعة الكفاف خيرات مولا، تبارك الله تبارك الله، الله يبارك، ما شاء الله ما شاء الله. هادشي اللي غنقول للاخوان، ما شاء الله تبارك. والمقدم بس كيمو غني على التعريف. ها ديما في السوق وديما. الله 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 الله. تبارك الله على خويا ايوب. والله يحفظك المرضي. وهادشي الزين اخويا. والمليح والوريقات. قول لي برا ماكينة كاين عدوز كاملين. قطع عامرة. محركة، قول اش بغا يجي. تبارك الله على ايمن. خويا الزين بخير. شي بخير. الله يحفظك. اش عطاوكم اخويا هنايا؟ اخويا كنقول السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير هانين، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم كنتواجد في سوق اربعاء القفاف، جينا نشوفوا السليعه اللي داخله، راه ما شاء الله تبارك الرحمن. كنبغي نشكر اي واحد كيخلينا j'aime، commentaire، partage، كنبغي نشكره من القلب. واللي ما مشاركش في القناة الاخوان يشارك فيها. غادي ندخل دابا ان شاء الله الرحبه باش نتقاسم معاكم السليعه. الله يسخر ويجيب التيسير، والله يسهل على الجميع. وتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، راه غادي يكون ما يتشاف ان شاء الله. اللهم يسر. الله يبارك مع هاد الخيرات تبارك الله. سامع 14، تبارك الله، من الاربعة الكفاف خيرات مولانا تبارك الله. يلا كيكسر في الثنايا، الوراق ما كاينينش تبارك الله. هادشي الملكي الاخوان، والله الا هادشي الملكي قسما بالله. يلا كيكسر في الثنايا. سامع 14 مليون تبارك الله. الله يجيب لي شي دار كبيرة، شي الملوكيه تبارك الله. خيرات مولانا، ما نعاودوش الهضرة، جدع ملكي بمعنى الكلمة. والله يجيب لي شي دار كبيرة. جمال والمليح ديال بصح، العلو شي حاجة فوقانيه، ما نعاودوش الهضرة. والصغر ورايقات ما كاينينش، ولكن المليح مليح والزين كاين. الله يجيب لهم شي دار كبيرة يا رب. تبارك الله تبارك الله على خويا، الله يسهل عليكم. انا الاخوان هذا رباعي تبارك الله على باب الله، سامع 5 الملايين، بحالو بحال خوه الاخر. الورايقات راه ما عندوش، ولكن راه المليح المليح اخويا، ما نعاودوش الهضرة، المليح راه باين. الله يبارك تبارك الله. خيرات مولانا، والله يجيب لي شي دار كبير. مازال ما قطعتوش اخويا، مازال كيقول ما قطعوش. المليح المليح الاخوان، الكفاف المليح ديال بصح، الرجلين تبارك الله الصفا، راه كيقول بيع ومقال. وراه في المباشر راه حاجة اخرى، البيع بالشروط ياك اخويا. الله يجيب لهم شي دار كبيرة، هذا هو اللي كاين تبارك الله. المليح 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 ديال بصح، والله يسخر ويجيب التيسير، هذا هو اللي كاين. اللهم يسير ولا تعسر. قول لي يا خويا نمير التليفون. دير 0691. 0691 61 85 78. الله يسخر الاخوان، راه الجدوعه بجوج، راه نمره وحده هي هذه ديال التليفون. المهم اللي بغاهم يعيط في التليفون، والله يسهل على الجميع. المليح راه كاين، ما نعاودوش الهضرة، المليح ديال بصح من الاربعة الكفاف. الله يسهل على الجميع تبارك الله. الله ما خلاو لي العقل الاخوان، هاد الجدوع هادو راه خيرات مولانا، واحد ينسيك في الاخر تبارك الله. الله يبارك تبارك الله. كاين هذا واخوه هو هنا، هذا راه رباعي، هذا رباعي، والاخر راه يلاه كيحفر على الثنايا. تبارك الله تبارك الله، الله يبارك. خيرات مولانا ما شاء الله. جموع ياك اخويا؟ يلا جموع. جموع صغير، الوريقات ما كاينينش، ما عطاوكم حتى حاجة. عاطينو 6 المليون الاخوان، قال على الله تبارك الله. كيقول ركوب رندق، راه عاود الاخوان عاود تبارك الله. الله يجيب لي شي دار كبيرة. خيرات مولانا الاخوان، ما نعاودوش الهضرة، عاود بعقلو. كتبوا لي في commentaire، قولوا لي واش كاين الزين ولا لا. حكموا نتوما الاخوان، راه ما شاء الله تبارك الرحمن، تبارك الله. والله يجيب لي شي دار كبيره. الكفل ديال العودة الاخوان، راه المليح والملوكيه من سوق الكفاف. الله يبارك. العود كفل ديالو العرف ما شاء الله. ما نعاودوش الهضره، انتوما غتشوفوا تحكموا الاخوان. راه زين وقدار ولون ورجلين. الله يجيب لي شي دار كبيرة يا رب من سوق الاربعة الكفاف. المليح ديال بصح ما شاء الله. خيرات مولانا. لوحة تشكيلية الإخوان ما شاء الله تبارك الرحمن. والله إلا لوحة تشكيلية. هانتوما شوفوا حكموا قولوا لي اش كاين. والله يجيب لي شي دار كبيرة، هذا هو اللي كاين. ما شاء الله تبارك الرحمن. هادشي اللي غنقول. خيرات مولانا الخوت، والله إلا خيرات مولانا تبارك الله. القاشوش ديال العود، انا 6 المليون. القاشوش ديال العود، المرقد ديالو راه من الرباط. الزين والمليح كاين، ما نعاودوش الهضرة الاخوان. وريقات ما كاينينش، ولا اني راه كاين المليح ما شاء الله تبارك الله. الله يجيب لي شي دار كبيرة يا رب. الله يسخر الجميع يا ربي، والله يجيب لي شي دار كبيره. هذا هو اللي كاين. المليح الاخوان، المليح القفاف المليح، ما نعاودوش الهضره. جدع يلا كيكسر في الثنايا. خيرات مولانا تبارك الله. يلا كيبدا يلوح في الثنايا، الوراق ما كاينينش، ولكن كاين المليح. ودابا راه سامح 11 مليون تبارك الله. خيرات مولانا، هادشي خيرات مولانا. الله يجيب لي شي دار كبيرة ما شاء الله. مليح المليح ديال بصح تبارك الله. شوفوا قولوا لي اش بان لكم، واش كاين الزين والمليح ولا لا الاخوان؟ تبارك الله. الكفل ديال الجدع الاخوان من اللور، كمال لله عز وجل. المليح كاين، المليح كاين. الكفاف راه المليح ديال بصح، ما نعاودوش الهضرة الاخوان. والصغر المليح والصغر تبارك الله. والله يجيب لي تا هو شي دار كبيرة. هادشي اللي غنقولو راه ما شاء الله. قول لي يا خويا النميره ديال التليفون. 06 06 89 35 58 25. الله يسخر لي، عيط لك ريقل مع الامور. الله ييسر. مليح كاين الاخوان، المليح والصخر كنقولها ونعاودها. يلا كيحفر على الثنايا، الوراق ما كاينينش، ولكن راه المليح كاين. سامع دابا 11 مليون. والله يسهل على الجميع. هذا هو اللي كاين. تبارك الله على خويا ايوب. والله يحفظك المرضي. وهادشي الزين اخويا، والمليح والوريقات اخويا. ما نعاودوش الهضرة اخويا. الله انا يبارك. اخويا تبارك الله. وريقات pedigree اخويا ايوب. وراق pedigree اخويا، راه العنق فيه عود. تبارك الله، الله يبارك. اش بان لكم مليح اخويا والرخا. وايوب اخويا اليوم درتي المليحه ايوب. المليح والرخا اخويا. مليح مليح وديال الدراويش عندكم وديال العام زيادة في الزيد اخويا عندو أيوب. 2013 اخويا. زيد 2013 الاخوان، ولا يمير الركوب كيقول الشروط. قولوا لي واش كاين الزين ولا والو. الله يبارك. انا اخويا الوريقات. والوريقات. أنا وانا مع أخويا. هاد الخيرات الثاني اخويا. انا اخويا نشوفوا هاد الوريقات اخويا ايوب. السمية سميتو الطاوي اخويا. طاوي. شوفوا الزيادة 2013. هو راه 1 في شهر 1 2013. الله يجيب لي شي دار انا كبيرة. اخويا pedigree. انا اخويا مشاركة اخويا. الله يسخر. كاين توصيف الاخوان. دايز مشاركات بزاف اخويا. الله يجيب لي شي دار كبيرة. مشاركة مع الاباطير. ال vaccination الامور مضبوطة. واللي بغى شي حبيب مرحبا اخويا عبد اللطيف. قول لي النمرة اخويا ايوب. 06 27 20 84 42. الله يسخر. آه اخوان يا اللي بغاة راه ايوب بالصوف راه ما تطلبوا يخسروش فيه شي حاجة. 540 اخويا. الله يسخر ليه. الله يجيب لي شي دار كبيرة. والله يسر لكم والله اخويا يحفظك ايوب. اخويا عبد اللطيف، الله يستر. المليح اخويا هادشي والله الا الجمال راه ما شاء الله. راه العنك فيه عاود اخويا عبد اللطيف. راه واحد الزين، راه ما نعاودوش الهضرة الاخوان. الجمال اخويا ايوب. والمليح المليح ديال والله إلا بصح، بغيتك الجمال. تشركوب عنق راس. حبشان اغودان. ياك اخويا. ايوا. ولي برك ونوض بركوب. والله ما كاين المليح. الله يسخر اخويا تبارك. يقول لك راه في يدي فوله. انا اخويا انا والو غرام ديال ال défaut ما كاينش عند ايوب وبسطوف وصفه الحويفات. زين اخويا. عاودوش الهضرة، قال لك صفي تشرب. وحميد عطاوك شي حاجة انا؟ عطاوني 42. كاين الوريقات؟ لا ما عندي اوراق. عاطينو 42. شحال قلتي ليهم ابو حميد؟ قلنا لهم 560. قال لي مو 560 الف، 2.5 وستين. كاينه شي نمره التليفون؟ كاينه. قول لي النمرة ابو حميد. 71. 0671 97 15. 97 15 23. 23. الله يسخر لك. اللي بغى الاخوان بو حميد راه معروف غني على التعريف، راه حريفي، راه ما شاء الله معقول الصفا والعودة هو قدامكم الاخوان. خارجين برا ما كاين عدوز. ياك. والله ما كاين. قول لي يا برا ماكينة. كاين عدوز. كاملين. قطع عامرة. محرك قول اش بغا يجي. اقول عندك ما تقول. تحياتي يا ابو حميد، الله يجيب لي شي دار كبيرة، وتبارك الله على خويا عبد الهادي، الله يسهل لك، الله يحفظك. الشيره المليحه الاخوان، الله يجيب لي شي دار كبيرة ما شاء الله. العود وراق ما كاينينش، ولكن راه المليح والركوب نضق، راه كان مركوب باقي عرقان، يلا كيدخل الرحبه. كفل ديال العودة الاخوان، الله يجيب لي شي دار كبيرة، هذا هو اللي كاين ما شاء الله. عود ديال البارود، الله يسخر. النميره راه عندكم، وكتبوا لي الاخوان واش كاين الجمال ولا لا. من سوق الكفاف، الله يسهل على الجميع، هذا هو اللي كاين. الله يسخر ويجيب تيسي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هادشي اللي غنقول للاخوان، ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك تبارك الله. زين وغل كلشي كاين، حوافر تبارك الله. عاود خاطر الله يجيب لي شي دار كبيرة، هذا هو اللي كاين. شدوا لكم الكفل، الكفل ديال العودة الاخوان، الله يجيب لي شي دار كبيرة، هادشي اللي كاين ما شاء الله. المليح الاخوان المليح، ها علاش الكفاف، ها علاش الكفاف، ها علاش الكفاف. الله يبارك. سامع 3 المليون و40، الركوب الشروط، الاوراق ما كاينينش، السن جموع يقول بيع ومقال ما شاء الله. عود غليظ، حجر الواد، رياله برياله ما شاء الله. الله يجيب لي شي دار كبيرة، هذا هو اللي كاين الاخوان ما شاء الله. ما قطعتوش ليهم اخويا، قطعوا ليهم هو ب4 الملايين، و4 الملايين راه مازال ما عطاوهاش ليه. الله يجيب لي شي دار كبيرة، هذا هو اللي كاين. المهم العود راه ما نعاودوش الهضرة، عود زين، وراه في المباشر كيف ما قلت لكم الاخوان، راه حاجة اخرى عاوتاني راه ما شاء الله. الحوافر الاخوان، الله ييسر الجميع ما شاء الله تبارك الرحمن، هذا هو اللي كاين. الله يبارك، الله ييسر للجميع راه ما شاء الله. زرق ما نعاودوش الهضرة. نتوما كتبوا لي في les commentaires واش كاين الزين والمليح ولا والو. يشوفوا مواليها الاخوان، تيشوفوا لا يعودوا يبيعوه هنا في السوق، يولي كاين هو هذا. الله ييسر للجميع. ومع هاد الجدع الاخوان سامع 3 الملايين قل 60 الف ريال، 540 اللي سامع 3 المليون قل 60. يلا عنده دابا عام ونص. الله يجيب لي شي دار كبيرة، وهذا هو اللي كاين الاخوان. الزين راه كاين ما شاء الله، الله يبارك. مرقد منين العميم؟ مرقد اي بن صالح الاخوان، بلاصة الخيول. الله يجيب لي شي دار كبيرة، هادشي اللي غنقولو. الكفل ديال الجدع ما شاء الله، كاين الزين وكاين المليح ما شاء الله. ندورو لكم بالجدع، واللي عطى الله هو هذا الاخوان. قولوا لي واش كاين الزين والمليح ولا والو. تبارك الله ما شاء الله. الله يسهل على الجميع يا رب، والله يجيب لي شي دار كبيرة العميم. ما شاء الله. 06 68 68 18 18 94 94 00 0 0 0. عندك العميم اللي بغى الاخوان يعيط مولاه. هنا اللي بغاة. هذا هو اللي كاين، مولا راه راجل مبشور وراجل ميسر. اللي كاين هو هذا الاخوان، راه راجل مبشور وراجل ميسر. الجدع راه لا ما تباعش انا في السوق، النميره راه عندكم. والله يسخر ويجيب تيسير، هادشي اللي غنقول لكم. الله يجيب لي شي دار كبير. تبارك الله. تبارك الله على ايمن. خويا الزين بخير. شي بخير. الله يحفظك. اش عطاوكم اخويا هنايا؟ اخويا كنقولوا شي 10 دنيا اللي جاب الله. ما شاء الله، الوراق كاينين اخويا؟ لا كاينش الوريقات ولكن كاين ال top ديال المليح. ديال المليح، ما نعاودوش الهضرة ديال بصح. المليح شحال عندو اخويا ايمن من شهر؟ عندو 9 شهور. 9 شهور. آه. الله يبارك الاخوان. بارا نبيعو ب 42 مليون. تبارك الله، 9 شهور الاخوان. والله الا دابا راه داير عاود، دابا داير عاود. كما ديال بصح. نعاودوش الهضره، قلت لك راه دابا داير عاود. جدع الاخوان هو هذا جديع 9 شهور. الله يلا وقف حداه ايمن، وقف حداه. تبارك غطيني تبارك الله. تبارك الله. وايمن راه طويل الاخوان، راه وكاين فيه شي المليح. متر و70 غتكون فيك ايمن. اه. تبارك الله، 9 شهور، وريقات ما كاينينش. قول لي خويا نمرة التليفون، قول. 06 06 27 27 44 44 15 15 05. 05. الله ييسر لك اخويا ايمن. الله يحفظك اخويا، الله المهم يطول اللي عمرك. عيط لك ريقل معاه في هاد الجدع. اللي جا من طرفك مرحبا بي اخويا. تبارك الله، شفاهم مع الناس اخويا. اللي عيط لك اخوان راه ما نعاودوش الهضره، راه خاصكم تشوفوا الجدع في المباشر. الوراق ما كاينينش، ولكن والله الا دابا داير عاود. الكمال ديال بصح تبارك الله. نعاودوش الهضره. اخر ما كاين تبارك الله. نعاودوش الهضره. تبارك الله، فصاله علو زين تواجد ما شاء الله الاخوان. وانتم غتشوفوا. راه الشملات تبين لك العمر ديالو هات. نعاودوش الهضرة اخويا. الله يسخر لك اخويا ايمن. هات. دابا داير عاود الاخوان، والله الا دابا داير عاود. تبارك الله. هاني. كاشوش الاخوان، الكاشوش ديال الجدع. انا تواجد وانا تواجد اخويا. زيد زيد لي محمد. راه 9 شهور ها الاخوان، والله الا 9 شهور. وقلت لكم دابا داير عاود، دابا داير عاود. خاصو السناح. الله يبارك، الزين وفا اللي بغيتي لون. الله يجيب لي شي دار كبيرة يا رب. مازال اخويا العود ملي غادي يجيب ثنايا ويجيب الرباعية ويكسر الجموع. السلعة ديال ما 40 شاء اخويا. الله. الربعينات. ما شاء الله، اللي عيط لك ريقل معاه اخويا. الله يحفظك. يسر لك، الله يجيب لي شي الله دار يكبر. كبيرة يا رب. الله يحفظك. والمقدم بس كيمو غني على التعريف. ها ديما في السوق وديما محمر لكم الوجه. ايوا هذا هو اللي كاين، احنا متبعينه وما نقضي يمكن نتفرجوا فيه ماشي. الله يسخر اسيدي. قديمة ماشي. اللهم يسير، ما كاينش شك. الله ييسر لكم. سامع دابا 5 المليون، الوراق ما كاينينش، ولكن راه شي زين وشي علو وشي قدار، راه ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. الله يجيب لي شي دار كبيره. الركوب راه ما نعاودوش الهضرة الاخوان. الكفل ديال العود بلاتي خويا، الكفل ديال العود الاخوان راه ما شاء الله، راه كيهبل بالزين. في المباشر كيبان حاجة اخرى صراحة الله. في المباشر راه ما نعاودوش الهضره. المرقد ديالو منين اخويا؟ المرقد ديالو قلت لي منين؟ من الرباط. تبارك الله، الله يجيب لي شي دار كبيره. هذا هو اللي كاين ما شاء الله. تيقول راه كان مركوب في عين عوده مدوز الموسم. الله يجيب لي شي دار كبيره. معطيه 5 الملايين. ومالي هنا الاخوان في الكفاف راه مازال ما قطعوش، ما قطعتوش ليهم، مازال ما قطعوش ليهم. الله يجيب لي شي دار كبيره. هذا هو اللي كاين تبارك الله. خيرات. كتبوا لي في les commentaires وقولوا لي اش بان لكم الاخوان. تبارك الله على الاخوان. الله يحفظك خويا. منين جيتونا اخويا؟ خويا جينا من تماره. تمارا اخويا، جيتو مسوقين لربعه. اي حنا وليدات زحيلي كاع عندنا واحد المهرجان عامر ديال البراش، وكنا كنتمناو نديو شي عاود اليوم، الساعة مازال ما كتبش. من هنا من الكفاف؟ من الكفاف كاين الله الخير يسخر تبارك لكم. الله. الله يسخر لكم. خيرات مازال ما مولاي. لقيتوش داكشي اللي بغيتو؟ مازال اخويا كاين شويه. ولا كاين الثمن؟ كاين الثمن مليح راه أخويا. كاين. الثمن زايد مليح كاين والثمن كاين، ولكن كاين تبارك الله. شوف، هو المليح راه بثمنه باش نكونوا واقعيين. متفق معك. ما هو شنو نضربوش غنقول لك؟ الشمس بالغربال. هما الخيل اخويا، شوف باش ما كانوا رخاص. هذا هو اللي كاين. باش ما كانوا واخا هاد الخيرات تبارك الله اللي كاينه اليوم. باش ما ما تقطعوا. شاء الله، باش ما تقطعوا اخويا، الله يسخر لهم اليوم. تبارك الله على ابو عزيز. والله حافظك اودي اخويا. وهذا الشيء المليح اخويا. المليح اخويا المليح. الله يبارك. مليح كاين شي وريقات والزين. هنا؟ لا، ما كاينش الوراق ولكن كاين الزين اش وكاين داير في الفعل. السن؟ حنا جاب الجموع. يلا جاب الجموع، ركوب ناضي. ناضي. عطاكم شي حاجه ابو عزيز؟ 300. 300000. 300,000. عطاهم مليون ونص الاخوان. شحال قلتوا لهم ابو عزيز؟ وقلنا لهم 340 الا جاب الله. هو الاخوان راه قال لهم 340 الف ريال. المهم العود راه كيقول ناضي، الركوب، الشروط ياك أبو شروط عزيز؟ شروط والسهوله. خويا غبرتي علينا من السوق الصغير. وديرها الوقت. الله يسخر. الوقت اخويا. هاتشوما الاخوان. السهوليه ديال بصح. ناضي اه. ما نعاودوش ركوب الهضره. وكلشي. ما نعاودوش والمليح. الهضره. مرقد ديال السماعله. اسمع على خويا. سماعله وضرب ما لي مع شاء الله. الرجلين وتشو الرجلين كي دايرين والقوين. تبارك الله على الكفله الاخوان. الله يجيب لي شي دار كبيره. الرجيلات راه الصفا ما شاء الله. دوري عزيز هك. انا خويا. صافي دور صافي وقف. انا. ما شاء الله العوده. أنا. الاخوان كاينه شي نمره تليفون ابو عزيز؟ كاين اخويا. قول لي داخل عندك النمرة. ديال حموده لا. قول لي النمره. 06 06 52 52 08 08 06 06 47. 47. الله هي يسخر أسيدي. النويميره اللي عجبو مرحبا. اللي بغى سهولة الاخوان وكل شيء عزيز راه ما وكل تحته، ها. يخسر حتى حاجه. السهاله السهاله، ما نعاودوش الهضره. والركوب. اللهم يسير اسيدي. اللهم امين. يسير ما شاء الله. امين امين امين. يا ربي السلامه. الاخوان راه من قبيله وما يتعاقروا معاه، راه تشاور حرش. الله يدير لي فيها الخير وصافي. راه تقلب حفظ الله، داروا لي الصناره في النيف وهو ما تقبلاش صافي وبقى كيتردخ. والله يدير لي فيها الخير، هذا هو اللي كاين. شطاوكم اخويا هنا جوج ورقات ما كاينينش. شحال عندو من شهر؟ عام و4 شهور. المرقد منين؟ نتوما اش قلتوا لهم؟ قال لهم الاخوان مازال تشريو من عندنا والمرقد راه السماعله. كاينه شي نمره التليفون؟ قول لي اخويا النمره. 06 42 91 92 61. الله يسخر اللي بغى الاخوان، اجدع قدامكم. الله يسخر ويجيب التيسير، هذا هو اللي كاين. الكفل ديال جدع الاخوان اللي بغاه. المهم كفير راه هو هذا اللي بغاه، راه النميره عندكم. الله يسخر ويجيب التيسير، الله ييسر الامور. من الاربعه الكفاف. الله يسهل على الجميع. الله يسخر لكم اخويا، الله يجيب لكم التيسير. الله يبارك ما شاء الله الاخوان، المليح والزين والصغر ما شاء الله. الله يجيب لي شي دار كبير، هذا هو اللي هذا شطاو اخويا محمد. تيقول 15، قال لك الاخوان عاطينو 8. الاوراق ما كاينينش ولكن راه المليح في الملكيه ديال بشعيب والخشيش راه ما شاء الله تبارك الله. خيرات خيرات، الله يجيب لي شي دار كبيره، هادشي اللي كاين. ما شاء الله زين بويم صغر. اش داير في السنه بشعيب؟ يلا كيجي في الجموع الاخوان راه خيرات مولانا اخويا ياك. فيها المتيترين ودريويش الله يعمرها. لا درويش. قول لي النمره بشعيب. 06 61 76 31 27. الله يسخر. عاودوش الهضره. تبارك الله. وما تيديروها الحفره والحرفه شريفه المعقول والصفا. لا لا يا حاشم، لا لا خيمة يا حاشم. الظلم قال لك تريب تريب واخا طول 100 عام. لا لا يا حاشم. قول لي يا خويا محمد كي داير السوق اليوم؟ السوق زين اخويا. الكفاف اخويا زوينه اليوم منوره، ولكن اخويا الشيك ما تسوقتيش سيدي بنور. واخويا تشو الجو. راه تسوقت في التليفون. ياك بعدا ترجي الفيديو الا كي جاك داك الشيء يا محمد. انا شرينا. الله يحفظك. واش داك كي جاك ال vlog؟ تفرجتي في ال vlog ولا لا؟ الله يحفظك ودي يا محمد. ها واحدة ولد زياد راه متيتر. لا ولد زياد. راه عارف الحريفيه كامل. لا ولد زياد ناضي، الله يسخر. هادشي المليح اخويا محمد، المليح ديال بصح. والجو الجو. الله يجيب لي شي دار كبيره. تهز درتي عينك شي حاجة اليوم اخويا محمد ولا والو؟ الوريقات شي حاجة ملكيه. ملكيه. شي حاجة شربي وهربي. الله يسخر اسيدي. ما عندها ورقة تبقى مسلقه. هذا هو اللي كاين، اللهم يسر. تبارك راه الله. حاضر ليه هادشي. ياك المليح اخويا جدع، دوي بالجهد واش مليح ولا؟ مليح جدع. السلام عليكم. مع هاد الجدع الاخوان عنده عامين دابا، الله كيف دخل وريقات pedigree باقي على الله. تبارك الله، الله يبارك. جدع زين الاخوان، ما نعاودوش الهضرة. تبارك الله. ما قطعتوش اخويا، كيقول مازال يلاه دخلوا. الله يجيب لي شي دار كبيرة. اش بان لكم في هاد الجدع تا هو الاخوان من سوق الكفاف؟ تبارك الله، جدوعه راه خيرات مولانا اليوم. الثنايا والرباعيه راه ما شاء الله. الله يسهل على الجميع، تحياتي. تبارك الله، الله يسخر لكم اخويا، ما شاء الله. الكاميرا ديال التليفون 0627 0627 24 24 25 25 98. 98. الله يسخر لكم اخويا. اللي بغى الاخوان راه الوريقات ناضيين، راه يلاه عنده عامين، الله يجيب لي شي دار كبيرة. نشوفوا دوك الوريقات يا عمي. سلطان السماعله، هذا خويا مسمينو على السماعله هذا، ما شاء الله. غنشوفوا ال pedigree دابا الاخوان. الزيادة ديالو الاخوان 10 في شهر 5 2024، على قول دابا عنده عامين و3 شهور بحال هكا. باه راه هو الشافي ومو هي مخيرة. هذا هو ال pedigree ديالو الاخوان، واللي عطى الله راه هو هذا جدع قدامكم، راه جدع زين. الله يجيب لي شي دار كبيره، هذا هو اللي كاين. شي المليح اخويا، تحياتي تحياتي للدكانه. شو سلعه الدكانه الاخوان جاية حتى للكفاف. الله يسهل عليكم، الله يجيب لكم التيسير، الله يحفظك. الله يبارك الاخوان. السلعة داو البراطه ما شاء الله، والده جدع. شاويه اخويا. عوده زرقاء، تبارك الله. خيرات مولانا. داكشي مليح. جدع فطام، ما نعاودوش الهضرة. تبارك الله على عبد الغني. هادشي المليح اخويا، هادشي المليح اخويا، هادشي. احسن حريفي. اخويا. دابا راه شبه بوه، يلاه قلت لي دابا. ياك. ملي شفتو خرج العودة قلت له تبارك الله عليك، راك عاد شبه الحاج احمد تبارك الله عليه. صالح مالو ساهل. هو هذا. ايوا السلام هذا عليكم. حنا ما كنعترفوا به. هو السلام عليكم، الله يسخر. يزيد في عمره والله يرحمه. ما عندناش الاوراق ولكن راه الزينة الاخوان، الزين وال titre والمليح راه ما شاء الله. تبارك الله الاخوان، خيرات مولانا، الله يبارك. ندور لكم بالعودة وولده. تبارك الله على السي هشام، تحياتي صحيحه، الله يكبر بك. المليح ديال بصح، ما نعاودوش الهضرة. ديال الجواد. ما شاء الله. وراه اللي بغاها الاخوان راه مرحبا به. خليكم نقول من مراد عبد الغني. راه مرحبا به، راه مطروحة للبيع. قول لي يا عمي صالح، درار 5 شهور بعدا. مطروحة للبيع هاد العودة. درار 5 شهور. 5 شهور الدرار جدع الاخوان وبالدرار ما شاء الله. ضروري ضروري ان شاء الله. هاك اخويا هاك. تبارك الله، خيرات خيرات الاخوان، خيرات مولانا. والده جدع وضاره راه ما شاء الله، راه عوده فوقانيه، عوده ديال الملوك. وراه في المباشرة الاخوان، راه ماشي هي التليفون. تبارك الله، غنخلي لكم النمرة ديال التليفون، اللي بغاها الله ييسر ليه. قول لي النمرة ديال التليفون. 0604. 0604. 30. 30. 87. 87. 38. 38. الله يسخر اللي بغى الاخوان، راه مطروحة للبيع ما شاء الله. الجديع راه يبين لكم، الله يجيب لها شي دار كبيرة. مهدي مول التلاميذ، الله يسخر لك اخويا، الله يسهل لك. ما شاء الله ما شاء الله الاخوان، هذا راه جدع. هذا سنان الحليب اخويا المهدي، هذا هو راه سنان الحليب، وراه تا هو مطروح للبيع الاخوان، نفس النمرة. انا الاخوان انا المليح. ما شاء الله. البينو خويا البينو، الله يبارك. واللي بغاة الاخوان راه 100,000 مرحبا به، ما شاء الله. راه في الملكية ديال المهدي، الملكية ديال البراطه، الله ييسر لهم ما شاء الله. هادشي شلا جمال اخويا، الشانطي ما شاء الله. والله الا قليل هادشي نقارض اخويا المهدي، بقيناش كنشوفوه. ايوا ما نعاودوش الهضرة، شده المهدي، شده شده اخويا، نحكمها في الفيديو. تبارك الله، الله يبارك، الله يجيب لهم شي دار كبيرة، راه ما شاء الله الاخوان، والله ييسر لكم هادشي، والله الا نقارض. قول لي النمرة اخويا المهدي، عاود قول لي النمرة. 51 زيد 21 زيد 90 31. الله يسخر. بياسر ما كاين اخويا الملكي. المهدي راه ما يخسر حتى حاجة الاخوان، راه معروف، الله يحفظك. اللي بغى، حيت الناس كتسول اخويا على هاد الالبينو، المهم اللي بغاها سير قدامه، راه 100,000 مرحبا بك. سير قدامه، سير سير. الله يبارك، بارك. دور اخويا دور، تبارك الله. صافي وقف تم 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 بحال هكاك، وقف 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 معلم. هذه راه albino d'origine. D'origine، ما نعاودوش الهضرة اخويا المهدي. شوف النقوصه من سعد الشاري ماشي مشكل، تكون البياسه صافية، هذا هو اللي كاين. راه والد الفن الاخوان، ها الكفل ديال العودة، والله الا والد الزين، شو العوينات ما شاء الله تبارك الرحمن. وقولوا لي الاخوان في les commentaires اش بان لكم في هذا الزين هذا، غزال والله الا غزال، هذه راه خاصها عشاق اللي يعرف. والله الا غزاله ودي المهدي، عشاق اللي يعرف هادشي راه ما كاين. هذا هو اللي كاين. الله يجيب له اخويا شي عشاق، الله يجيب لهم شي دار كبيرة، اللهم يسر. انا الله يبارك راه باغي يلعب ما شاء الله، بويسل شوية، ولكني واخا هكاك راه مازال صغير ما عارفش اش غنديروا ليه، نشدوا ليه بخاطرو راه مازال دريري. انا اخويا المليح سهلة، الله يبارك. وريهم اخويا وريهم خويا يشوفوا جدع هاكاك. هز راسك، الزين والجمال، تبارك الله. الاخوان كتبوا لي الراي ديالكم، بركة. دور اخويا دور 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 دور، واش كاين الزين والجمال ولا والو؟ ابو يسل شوية، ابو يسل تيدير عقله. الله يجيب لي شي دار كبيرة الاخوان. النميره ديال التليفون رانا خليتها لكم. الله يحفظك خويا. درتي هاد السليعه اخويا؟ سليعه خويا راه كتواجدوا في سوق كفاف. اخويا المليح اليوم. المليح المملكة المغربية. كي جاك السوق اليوم اخويا عثمان؟ لا خلي المليح اخويا راه السوق. اخويا لا خلي المليح راه السوق. ياك؟ ما نعاودوش الهضرة، راه كلشي غيشوفوا الناس في الفيديو خويا عثمان. عارفين اللي كاين هما اخويا. يقولوا لي واش كاين شي مليح ولا والو. لا خلي المليح. هادو هما البياسات اللي درتي خويا عثمان. هادو هو البياسات اخويا اللي درتو هاد العود هذا هو الارمودي. الله يسخر اسيدي. وهاد البغلة مسكينه دار رجليها غتمشي للحديقه. هذا هو العود الارمودي اللي قلتي لي. اللهم يسير اخويا عثمان. الله يحفظك الله يكبر بك. واو شكون عثمان؟ لا لا ما كانش المليح ما يديش. قول واو، اخويا عثمان كيدير السوق اليوم؟ كاين الثمن اخويا وكاين المليح. ياك؟ كاين الثمن وكاين ولكن البياسات كاين مليح. المليح، هادشي اللي بغيت نقول. راه باش كتشوف في هذوك البهيمات راه مليح تبارك الله يحفظك، راه الناس غيتفرجوا. راه حتى عشاق، زيدها في بالك. الله قناة يرحم عشاق. الوالدين. قناة ولا ما عشاق. كانش اخويا المليح راه حنا ما كيبان لي المليح كيدوي مع مولاه. كنهزك الحال اخويا. الله يرحم الوالدين. اللي بغى هاد السلعة من عندك عثمان، واش اخويا تخليها ليه ولا؟ مرحبا. قول لي النميره. 06 13 73 88 88. الله يسخر اسيدي. مرحبا اخويا، عندنا سلعه بريقات. الله يسخر. السي عزيز سوق اللي عيط لك راود بن حمد اللي عيط لك عثمان. مرحبا. يسر معاه الامور، اي حاجة بغاك تقضيها معاه. الله يسخر لك. الله يسخر. والله الناس ما ناعسين والله. ما ناعسينش والله صاحبي ما ناعسين. واش اخويا واحد كيبقى ناعس الوحدة الجوج، مين باغي يجيب هذا وينوض يعرعر؟ صاحبي وما قبلتي لا فورتي. او نقول لك البلاد الحلال طيب. صنت الهضرة ديال الرجال. كنبيعوا ونشريوا حلال مع الناس طيب. بدون شك. والله ما نكذبوا. بدون شك. والله ما نزيدوا في البعيد. بدون شك. ونبيعوا ونشريوا مع بجور احمر. بدون شك. والحريفيه كيديو من عندنا حنا فلوس وبعيد. الحمد لله. والسمعة طيبة. والله الا فلوس وبعين كيديو. وانت من هاد صنط من هاد المنبر هذا، الله يسهل عليك. اللهم امين يا رب. ورا الناس راه غتفرج وغتشوف. ورا الحلال راه ماشي بالساهل. والله صاحبي ما نقدروا نزيدوا درهم. واحد يبقى ناعس 12 ولا الوحدة. وحده وباغي. او واحد عادات. يقول لك بلاد ما فيها ما يدير. الحمد لله، شوف كلشي مخلوف عند الله. الخدمة راه عباده، هاد الخدمة عباده، هاد شدان الطريق بالليل راه عباده. وياه. وراه تمارة. قبلتي لا باور ديال الراجل هو هذا بحال الفيس. هذا هو اللي كاين، والله يسهل عليكم والله ييسر لكم اخويا عشمان. صافي بالله. تبارك الله على السي عبد الرحيم. الله يبارك فيك السي عبد اللطيف. كنتواجدوا خويا عبد الرحيم. ثلاث الاولاد فيني. باش معروفة فيني اخويا؟ فيني اخويا معروفة بالشوا والخرجات. انا نبغي الديفوله ويشوف التراث والاجواء الطبيعية. المهم هي معروفة بالشوا. معروفة بالشوا فيني. يعني اللحم فيها ناضي، ما نعاودوش نلقى ريقل الشوايه. نلقى شي حاجة نقية وشي حاجة تشوفها بعينك. ورا خويا راه تشوفها بعينك. راه كلشي شفناه. الأمور. الاخ اللي خدنا عنده المسائل. كلشي سجلناه وكلشي صورناه، راه ما شاء الله. الله يبارك. على الاخوان. الجودة. يا شي حاجة سلام. الجودة. ما نعاودوش الهضرة. تتريح وتطمئن الحمد لله تعالى. فيني شنو نقول لك اخويا، مع وصلنا ليها شمينا ريحه الشمشيط وريحه ورا. واش من زمان أخويا. تحية للناس ديال فيني كاملين. تحية الناس مزاب كاملين. الشاويه كاملين، الناس الله يعمرها دار. وبن حمد وقريبه. وراه معزاز كاملين كاع اللي تنعرفوه من هاد البلاد تنحسوه من هاد البلاد صراحة. تحية لهم. تنحبوه صراحة، ونحبوا جميع الناس عامة. تحية كبيرة لهم. تحية كبيرة لاصحاب الناس ديال ثلاث الاولاد. وهذا هو اللي كاين. وهاد الناس اخويا راه ولا كيخدموا بلا غش بلا والو، تبارك لا، الله. داكشي. المحلات عامرين. الله يبارك. لو كان اخويا كانوا اخويا عبد الرحيم كيخدموا الغش ولا هذه ما كانوش محلات. كاينش الغش، كاينش الغش. تبارك الله. داكشي عائلات الاخوان. تترتاح لداخل. والله تشوف إلا. بعينك كيفاش تقطع، تشوف بعينك كيفاش تشوف. وعائلات اخويا عبد الرحيم مع وليداتهم. كاين اللي هنا وكاين من انت تجلس مطمئن مرتاح، ما كاينش شي. والماكله، الصفا في الماكلة. النقاط شي ما تذاكرش هذيك. الله يسخر. الحمد لله تعالى. اش بغيت تقول للناس اخويا عبد الرحيم؟ المهم انا بعدا المسائل اللي لاحظت صراحة كل شيء زوين هنا. تنظيم. تنظيم كل شيء زوين. راه فين station نا حنايا امور زوينة. لا كل شيء. تيري لي من ال stationnement وجالسين قدام قدام ال camion. ال camion en face معاه. الله يسخر. الجلسة زوينة والامور واضحة. الله يسخر. الحمد لله. وتحية للمشاهدين كاملين. تحياتي، الله يكبر. الله يوفقكم الخير، الله يسر الامور للجميع. الله يوفقكم الخير يا اخوان. السلام عليكم. الله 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 الله. هنا الفيديو ديالنا غادي يكون سهلة. كنبغي نشكر اي واحد خلى ليا j'aime، commentaire، partage، بالاخص الناس اللي كتخلي لنا les commentaires والناس اللي كتبارطاجي، كنبغي نشكرهم من القلب. الله يسخر ويجيب شي سير، الله يسهل على الجميع. السليعه اللي كاينه راه تقاسمناها معاكم، وما بقى ليا الا نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله.